عني. رعد، ماذا حدث؟ فهمت، هذه قطعة من قميص اللص. أنت حارس شجاع ووفي، قمت بالحراسة على أكمل وجه، مثلما فعل جدك القديم مع أصحابه أهل الكهف. سأروي لك قصته. في قديم الزمان كانت هناك مدينة يحكمها أناس ظالمون. قطمير، هيا يا ولدي لترضع. اتركيني يا أمي، لا أرغب في اللبن. لماذا يا بني؟ ماذا جرى لك؟ إنني حزين وغاضب. لماذا ولدتني كلبا؟ ما هذا السؤال العجيب؟ إن الله سبحانه وتعالى اختار أن يخلقنا كلابا، واختار أن يخلق غيرنا أناسا. لماذا يتصور الناس أن الكلب شيء حقير، سبة أو إهانة أو شيء من هذا القبيل؟ من قال لك هذا؟ سمعت صبيا يشتم جاره ويقول له يا كلب، وغضب الآخر وبكى عندما سمع الكلمة. لا عليك، كل حتى تكبر وتصبح حارسا وفيا، وتثبت لهذا الصبي ولغيره كم هي الكلاب مفيدة. إنني أعرف أشياء مفيدة يا أمي. أستطيع السير على قدمي الخلفيتين مقلدا الإنسان، ثم الأماميتين هكذا، وأرقص وأنا أسير هكذا. أم قطمير، اهربي بسرعة. لماذا أهرب؟ أسمع صوت كلاب في هذه الناحية. لقد جن الناس فجأة وقرروا قتل جميع الكلاب الضالة. ها هو كلب آخر. إياك أن تنطق يا ولدي، اهربي به يا وفية، وحاذري أن يراكما أحد. ما الذي يجري أيها الوزير؟ إني مثلكم تماما، أعاني من ظلم الحاكم واستبداده، ولو جاهرت بإيماني. إياك أن تفعل، سنخسر مؤمنا قويا يستطيع دخول القصر ومعرفة الأخبار. الأحوال شديدة السوء، الحاكم الفاسد يقتل إخواننا المؤمنين ويعلقهم على جدران قصره. إنه حتى يأمر بقتل الكلاب المسكينة التي لا ذنب لها. يقول إن الكلاب تنبح بالليل وتزعج النائمين. الكلاب تنبح على اللصوص الذين يحكمون المدينة، أو ربما تصرخ من الجوع والظلم. يجب أن نفترق الآن. سأبذل جهدي على أن أدخلكما في القصر، أنت أيها الحطاب بصفتك مورد أخشاب، وأنت يا راعي الأغنام بوصفك مورد لحوم. إياكما أن يشعر أحد بالصلة التي تجمعنا. قطمير، هل عدت يا صغيري؟ لم أعد صغيرا يا خالتي وفية. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله على كل حال. لماذا لم تتناولي العظمة التي دفنتها لك؟ انتظرتك يا بني حتى نأكل سويا. هيا. الحمد لله، بطني ممتلئ على آخره. كلي أنت يا خالتي، بالهناء والشفاء. احكي لي إذن، ماذا رأيت في يومك؟ الكثير من الناس يهاجرون من المدينة ويتجهون إلى الكهوف المخيفة. إياك أن تذهب إلى هناك يا قطمير، تلك الكهوف يا بني موحشة، وقد توجد فيها كائنات مفترسة. هل توجد يا خالتي كائنات أكثر وحشية وافتراسا من الإنسان؟
الحمد لله على الطعام والسقيا ونعمة الإيمان. يا ربي، ما هذه الرائحة الغريبة؟ يبدو أنه هذا الشيء الذي يسمونه اللحم. أنت جائع، اقترب، لا تخف. بالتأكيد في الأمر خدعة. هل تساوي قطعة لحم أن أموت من أجلها؟ ما دمت خائفا خذ اللحم وأنت في مكانك. نعم، أعتقد أنها تساوي. أيها اللحم، ما أعذب مذاقك. لا أفهم نباحك، ولكن يبدو أنك تريد أن تلازمني. ما هذا؟ لماذا يسير صاحب الطيب عند هذا المكان الكريم؟ ماذا تريد؟ أحضرت طعام العشاء لسيد الملك، عجل سمين و3 خراف كالمعتاد. ادخل، ولكن سر بحذر إلى المطبخ، فالملك يترايض في الحديقة بأمر الطبيب. هيا يا قطمير، أسرع. انتظرني لحظة، أريد أن أفعل مثل جميع الكائنات. ليس الآن، إياك أن تجلب لي المشاكل على باب القصر. حاضر حاضر حاضر، سأحاول قدر الإمكان. اجلس هادئا يا قطمير، سأذهب لأسلم الأغنام إلى الطباخ وأعود بعد لحظات. حاضر، سأجلس، لكن لا أستطيع أن أمسك نفسي أكثر من هذا. هذه الرائحة الكريهة. لماذا تهوين يا كيف تجرؤ؟ ألا تعرف أن هذا تمثال كبير الآلهة المعبودة في أفسس؟ كبير الآلهة أم صغير الآلهة؟ المهم أنني ارتحت. سيقتلك حرس القصر لو علموا أنك لوثت معبودهم. أنت كلبة لطيفة ولن تقولي لأحد، أليس كذلك؟ ربما. وهل تصدقين خرافات الناس؟ أليسوا حمقى حين يعبدون حجارة؟ أنت أول مخلوق شجاع أقابله في المدينة. أرجو أن تسجل إعجابي بك. سجلت الإعجاب وشكرا. من أين أنت قادم؟ قادم أنا من إحدى الخرائب، التحقت بخدمة الراعي اليوم. لماذا أنت نحيف إلى هذا الحد؟ عظامك تبرز من لحمك. أنت مضحك. لا أرى سببا للضحك. السر في نحافتي هو سوء التغذية وبخل الناس وغلاء الأسعار وندرة اللحم. تصوري أنني لم أذق اللحم في حياتي إلا اليوم. لا تذكر اللحم أمامي أرجوك. سئمت من أكل اللحم كل يوم. أتوق لقطعة من العظم. يبدو أنها مجنونة. الأفضل أن أعاملها بحذر. هل قلت شيئا؟ هل صحيح أنك تأكلين اللحم كل يوم؟ نعم، شيء ممل. أليس لديك بعض اللحم الفائض؟ لحم الغداء كله ملقا في الصحن، لم ألمسه. هل أستطيع أن أرى هذا الصحن؟ نعم، سر ورائي. أنت يا مورد اللحوم. في خدمتك سيد الملك. لماذا لم تسجد لكبير الآلهة وأنت تمر؟ ضعف نظري يا مولاي، فلم أره.
لاحظت أنك تتحدث إلى وزيري كثيرا هذه الأيام. ما الذي يمكن أن يجمع بين راعي غنم ووزير؟ كان يريد نعم تذكرت. كان يريد توريد اللحم لقصره، وكان يحدد لي الأنواع المطلوبة. شيء غريب، إن وزيري نباتي لا يأكل اللحم. لكن أسرته وخدمه يأكلون اللحم، وإلا فلماذا طلبه مني؟ معك حق. خذ أيها المورد هبة من الملك. أشكرك يا مولاي. هل أنت جادة يا نهيش؟ اسمي نهيش. وأنت؟ قطمير. هل أنت جادة في دعوتي لتناول اللحم؟ خلصني منه أرجوك. يا لها من مهارة، كيف تأكل بهذه السرعة؟ عودتني حياة الخرائب على ذلك. أنت مفجوع قطمير، إنني أحبك. أشكرك على الحب، ولكن ليس في قلبي مكان للحب. عندما يستغرق السعي وراء اللقمة كل طاقة المخلوق، يصبح من العسير أن يجد وقتا للحب. الحب طرف لا يقدر عليه الفقراء أمثالي. قطمير، أنت مفكر شجاع، نحيف، مفجوع ومفكر. زاد حبي لك. قطمير. سيدي يناديني. معذرة. قطمير، هل أراك مرة أخرى؟ خذ هذا الطوق الجميل. اسمع يا قطمير، سنهجر هذه المدينة مع أول ضوء من النهار. لقد بدأ الملك يشك في أمري وأمر الوزير وأمر إخواننا المؤمنين. جئت في وقتك. طعام العشاء ينتظرك في الصحن. ماذا بك يا قطمير؟ سأسافر. مع من؟ هذا سر لا أستطيع أن أبوح به. قد يكون المسافرون 3 وأنا رابعهم، أو 5 وأنا سادسهم. أنا أسأل عنك أنت. متى تعود؟ لا أعرف، ربما شهر أو عام، وربما أكثر. سأنتظرك طوال عمري. ما الذي يحدث في البلاط؟ هذه خيانة عظمى. كيف يخرج الوزير عن عبادة آلهتنا وينضم لهؤلاء المتآمرين؟ أيها الحارس، أمرك يا مولاي. ابحث عنهم في كل مكان. يجب أن يقتلوا ولتعلق أجسادهم على جدران القصر، وإلا افتتن الناس بهم. انظر، الجنود يتبعوننا. وما العمل الآن؟ هناك كهف في عمق الجبل لا يعرفه غيري. هيا بنا إليه. تقدم سيرنا يا قطمير، واحذر أن تحدث صوتا. أنا أشعر بالنعاس الشديد. وأنا أيضا. هذه رحمة من الله، لننم قليلا ويفعل الله ما يريد. لا، أنت حارس يا قطمير. إذا نام الجميع فلا يجب أن تنام أنت. سامحني يا ربي، أشعر بالنعاس
كأن شيئا يأمرني ويقهرني رغما عني. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. صدق الله العظيم. نام أهل الكهف وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيط مثلما تفعل أنت الآن. ناموا وهم لا يتوقعون أبدا أن تتبدل الحياة من حولهم أو تتغير نفوس الناس ويسكنها الإيمان، لكن ربك قادر على كل شيء. ماذا حدث بعد أن ناموا؟ هذا ما أرويه لك غدا إن شاء الله.